سفاح الجيزة مسلسل جديد عامل ضجة كبيرة، ولكن المشكلة الأكبر هي إنه مقتبس من قصة حقيقية رغم اختلاف أحداث المسلسل نفسه عن الواقع. يعني مفيش حاجة اسمها بياكل جثة شخص ولا الكلام ده خالص. القصة الحقيقية مختلفة تماما. قصة توريك قد إيه الإنسان ممكن يكون أكثر رعبا من الجن ومن أي شيء على وجه الأرض. وعلى مدار الحقبة التاريخية بداية من أبناء سيدنا آدم ولحد وقتنا ده لسه هنكتشف الكثير والكثير. يلا بينا نحكي القصة الحقيقية ونعرف ليه المسلسل خد الشهرة دي. بس قبل ما نبدأ ياريت نصلي على النبي، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس، وما تنسوش تعملوا لايك. ويلا بينا نبتدي. نهاية عام 2020، عام الكورونا الأصعب على الإطلاق، بيتم القبض على شخص يدعى المهندس رضا. ولكن بعد وقت قصير بيتم الكشف عن إن الاسم ده يعود إلى شخص متغيب، وإن اللي تم القبض عليه ليه اسم تاني وهو قذافي فراج عبد العاطي. ومن هنا بتبتدي القصة الحقيقية والمرعبة في الظهور، واللي بترجع لتاريخ سابق قبل الكورونا بكتير، وبالتحديد مارس 2015. الشخص ده اللي اسمه قذافي هو مواطن مصري للأسف من بولاق الدكرور، التابعة لمحافظة الجيزة، خريج كلية الحقوق. الشخص ده كان موظف راتبه قليل وظروفه صعبة، وقدر يسلك ضرب السمسرة العقارية، وعن طريقها بدأ يمسك فلوس كويسة، عشان بعدها يقرر يسيب وظيفته تماما ويتجه للعمل الحر. قذافي قدر يفتح كام محل بالإيجار ويشتغل في سمسرة الشقق، وفي بدايات 2015 قرر يكمل نص دينه، أو بمعنى أصح أنصاص دينه، وهنعرف ده بعدين. المهم اتقدم لبنت تدعى فاطمة الزهراء. كان شاب مظهره تقي ومنظره كويس، الناس كلها بتحلف بأخلاقه. كلماته كانت ثقيلة وبيتهته في الكلام، وبيغض بصره عن النساء، وكمان مش بيسلم بالإيد على أي واحدة منهم. يعني مجملا راجل دين ومحافظ، يعلم الفرق بين الحرام والحلال. فاطمة كان عندها أخت اسمها نادين، ودي أول كارثة حقيقية في قصتنا، عشان نادين دي هي ضحية قذافي الأولى. وللقصة دي روايتين، أحدهما بيقول إنه كان على علاقة بيها ووعدها بالزواج، ولكنه شاف أختها وعجبته، فقرر يسيب نادين ويخطب أختها، ولما هددته قتلها وتخلص منها تماما، واتجوز فاطمة بعدها، والشبهات كلها بعيدة عنه. لكن القصة التانية والأصدق، عشان دي على لسان فاطمة نفسها، بإنه كان عارف بعد ما خطبها بإن نادين أختها بتحب الإعلانات، وبالفعل عملت إعلانين قبل كده على اليوتيوب، وتقريبا عجبته أختها، فقرر يستولى عليها، وعمل لعبة إبليسية، وهي إن قال لهم في البيت بإنه معاه منتج سوري وهيخلي نادين تشتغل في الأفلام والإعلانات. وبعد مهاترات كتيرة جدا جاب المنتج ده معاه بيت فاطمة، وقابلوا باباها ونادين، وقدروا يقنعوه يسيبها تسافر بعد ما شافوا العقود وكل شيء تمام، على إن الرحلة تكون للغردقة تصور إعلانين، بعد كده تروح الأردن تصور فيلم هناك، ومدة الرحلة دي 3 سنين، ما تقدرش نادين ترجع قبل انتهائهم. وفعلا تم الأمر. ولكن وبعد سفر نادين بفترة بدأت مكالماتها تقل تدريجيا، والبيت يقلقوا عليها، ووالدة نادين ترجت قذافي تسافر لها، ولكن كان بيماطلهم لحد ما والدها ضربه، فقرر يجيب موبايل تاني وقال لهم ده اللي هتصل على المنتج بيه. وفعلا أول ما جابوا، نادين اتصلت بيهم في البيت وطمنتهم عليها، وقالت لهم إنها بخير وبتصور أفلام والدنيا تمام. البيت هدي تماما بعد ما نادين كلمتهم، وقذافي تزوج فاطمة الزهراء. وخلي بالكم معايا من اسم العيلة. سيبك بقى من قصص الزواج والحب، وتعالى للمصيبة الأكبر. قذافي ده وبعد قصة نادين دي بشهر واحد بس، وتحديدا إبريل 2015، كان ليه صديق مقرب منه جدا اسمه المهندس رضا، مهندس شغال في السعودية، وأسرته مقتدرة الحال.
وقذافي أقنعه بإنه هيشغل فلوسه في العقارات، وفعلا رضا وثق فيه وبدأ يرسل له فلوسه، وقذافي يشتغل بيها. ومش بس كده، لا، ده كمان عيلة المهندس رضا نفسهم أمنوا للشخص ده وبدأوا يشغلوا فلوسهم معاه. ولكن وبعد فترة رضا شك بإن صديق عمره بيلعب من وراه وبيخدعه، وقرر ينزل مصر. قذافي استقبله في المطار وفضل يهزر معاه ويطمنه جدا، ووصله لشقة تابعة للمهندس رضا نفسه، عشان طبعا كانت معاه المفاتيح. وسابه وراح يجيب له أكتر أكلة بيحبها وهي الكشري. ولكن المهندس ما كانش يعرف إن صديق عمره حاطط له سم في الكشري. وبعد ما تسمم، قذافي ده ما استناش عليه وضربه على راسه بحديدة عشان ينهي أمره، وقام بتفرقة جسده وحطه في شنطة وراح دفنه في شقة تانية تبع لعائلة المهندس رضا برضه. الباشا بقى يعمل ايه؟ يروح يتصل بأخو رضا ويقول له بإن أخوك بتصل بيه مش بيرد، وأنا استقبلته في المطار فعلا وسبته، ولما رجعت له اختفى تماما. وبدأ يبحث معاهم عن المهندس رضا اللي هو اتخلص منه بإيده. لا، ده وكمان بعت رسالة من رقم غريب لأخوه في السعودية يقول له بإنه رضا وإنه اتمسك في مظاهرات بالغلط. طبعا فضل حوار المهندس رضا متعلق مؤقتا، ولكن ظهر حوار جديد للقذافي، وهو انه بعد القصة دي بشهور ظهرت له مشكلة جديدة من زوجته فاطمة. ولكن مش فاطمة الزهراء أخت نادين اللي اتكلمنا عنها فوق، لا، دي فاطمة تانية اسمها فاطمة زكريا، وطلعت هي مراته الأولى أصلا. الشخص ده كان متجوزها من قبل 2015، وكان بيشغل فلوس أهلها في محلات، ولكنه كان بيتخانق معاها كتير. وحسب شهادة الجيران إنهم سمعوا فاطمة في يوم بتهدده وتقول له هجيب لك أمن الدولة. ومن بعد اليوم ده اختفت زوجته الأولى تماما، بل إن القذافي راح لأهلها البيت ومعاه بنته وقال لهم دي حفيدتكم، وبنتكم خدعتني وسرقت مني فلوس وهربت. وراح عمل هو بنفسه محضر فيها، متخيلين؟ واللي حصل بقى هو إن الشخص ده قتلها في يوليو 2017، وعلى عكس صديقه المهندس رضا قطعها وحطها في الفريزر لحد ما اتجمدت، وبعدها نقل أجزاء جثتها لنفس الشقة اللي دفن فيها صديقه ودفنها هناك. العجيب بقى إنه عمل تجديد للشقة وجهزها على أحسن ما يرام، وأجرها لناس وهم مش عارفين إنهم عايشين في شقة مدفون تحتهم جثتين. وعلى حسب شهادتهم كانوا بيتكلموا عن إنهم بيسمعوا أصوات غريبة في الشقة بالليل وبيشوفوا خيالات، وطبعا كلكم عارفين ده ليه. قذافي لما الدنيا في القاهرة بقت صعبة جدا عليه وفي مشاكل كبيرة، قرر يهرب وراح اسكندرية، وضرب بطاقة جديدة وعمل اسمه المهندس رضا بعد ما باع ممتلكات صديقه، وراح بلد جديدة باسمه. وهناك بقى قرر يمارس نشاطه تاني، بس بعد ما بعت رسالة لمحامي المهندس رضا وأدعى إنه هو، وقال له إنه اتقبض عليه في أمن الدولة. المهم قذافي باسمه الجديد المهندس رضا عاش في اسكندرية واتعرف على بنت اسمها ياسمين، وقدر ياخد منها فلوس ويوعدها بالزواج. ولما طبعا نصب عليها أقنعها هيرجع لها الفلوس على هيئة أجهزة، ووداها مكان مهجور وهناك قضى عليها ودفنها في المكان المهجور. المشكلة بقى انه بعد القصص دي كلها غير اسمه تاني وحب يشتغل باسم آخر، لكنه رجع لاسم المهندس رضا وتزوج بيه من دكتورة صيدلانية اسمها نهى، بعد ما أقنعها برضه إنه كائن تقي وشخص كويس، وضحك عليها وقررت تنفصل منه. لكنه عشان الشر في دمه وعارف إن عيلتها غنية دخل بيتهم بالليل وسرق كل الذهب الموجود فيه بعد ما تنكر في النقاب. قذافي ما اكتفاش بكده، لا، ده كمان غير اسمه تاني لشخص اسمه محمد مصطفى، وقدر يخلي واحدة اسمها مي تحبه، وكانت عيلتها برضه غنية. لكن مي دي كانت حالة خاصة لأن قذافي حبها فعلا، وبسبب كده باع الذهب اللي سرقه من عيلة نهى. ولكن هنا كان القدر وبسبب إن الصايغ كان يعرف عيلة دكتورة نهى شك فيه وفي الذهب اللي معاه،
وبلغ عنه وقدر يأخره. وأول ما قبضوا عليه كان طبعا باسم المهندس رضا، ويشاء المولى يتم تبليغ أسرة المهندس رضا الحقيقي عن إنهم لقوا ابنهم في اسكندرية، عشان لما يروحوا يلاقوا قذافي هناك، وبعد الضغط عليه من قبل البوليس يعترف بكل شيء، ويطلع إنه كمان قتل بنات تانية، وكان ليه أسماء مستعارة كتير ببطاقات مزيفة. أخيرا تم طبعا محاكمته بعد ما قام بتمثيل كافة جرايمه أمام العلن. ودي القصة الحقيقية اللي تم اقتباس المسلسل منها. وبكده تكون خلصت قصتنا النهاردة. لو عجبتكم ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وما تنسوش تعملوا لايك.